عنده 16 سنة، زيد في 97. علاش جاو لعندي للدار وهزوه ليا ناعس من الدار، داوه في الشورت والتريكو. اشنو السبب حتى دخلوا عليا ودايره 40 لباه، باه بحال توفى حتى جايبهم الشيخ اللي جايبهم ليا ديال قنون. واش ديال قنون مسؤول عليا ولا ديال بوشان؟ ديال قنون ما عندوش الحق باش يجيب ليا البوليس للدار. دخلوا عليا شاده حق الله وعندي الطلبة في الدار. ولدي مسكين هزوه لبس غير الطراقه ديال الفقيه، راه باقية في رجلي، هي اللي لبس هي اللي دامها. دري صغير حرضوه قالوا ليه شتير قول قول قول، ولدي راه غير صغير كيما تضرب تيقول مخلوع. انا مرا الا ضربوني وكليت العصا ندوز الحبس في الباطل، نقول لهم غير زقاو العصا راه كاينه، راه كلاوها الدراري الصغار، ضربوهم البوليس. باش يمكن الشيخ يجي يقود ليا البوليس للدار، واش جايب شي رخصه باش يدخل للدار؟ الخسارة راه طرات برا، انا ما فراسي ما نعاود، شاده حق الله وقاعدة في داري وولادي كلهم معايا. شد ليا الدري الكبير هو الاول وتلقوه قالوا لي هذا ما معاناش. جاو هجموا عليا للدار، مسبق ليا الشيخ تاع قنون. واش ديال قنون مكلف عليا؟ راه بوشان حنا مع حنا ماشي مع قنون. شادين شي رخصه باش يدخلوا للديار، حنا متفقين، ما شادين شي رخصه حنا راه بغينا نتابعوا المحكمة. والدري راه صغير، والله يرحم الوالدين هادشي اللي سمعت. والدري تيقرا راه ال quatrième، راه ضايع من الامتحان ديالو وضاع من الدراسة، راه العام كله قرا وهاد الشهرين خرجت ليه هكا. نهار 21 كاين امتحان، عنده الجمعة والسبت الامتحان. بالنسبة لهاد المسالة راه تم الدري تيقرا في ال quatrième، توصل بشهادة مدرسيه ولا convocation غادي يدوز الامتحان. ودروك راه جبت ليه شي كتب الا كاين اللي يديهم ليه، الله يرحم الوالدين، غير يراجع شوية. ايوا هادشي اللي هو هذا، الله يرحم الوالدين. الا كاين بغا يديو ليا الكتب الله يرحم الوالدين.